السلام عليكم يوتيوب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ معكم حفصة لامو، فيديو جديد. اليوم غنحاول نجاوب على كاع les questions اللي حطيتو ليا في هذا في la barre des questions في انستغرام. By the way، الناس اللي مازال ما عنديش في انستغرام ضروري تدخلوا عندي حيت غن partager معكم بزاف ديال الحوايج اللي غيفيدوكم. Et ان شاء الله نبداو دابا la réponse على les questions ديالكم، واللي مازال ما دايرش follow اليوتيوب ضروري يديرها ويخلي معايا شي commentaire زوين. يلا نشوفوا دابا les questions. المهم انا سكرينيتهم ولكن تخربق ليا الترتيب، donc غنبداو باي واحد. نهيله قالت لي واش possible نتقبل في شي ENCG بال taux 14 44 والباك 15 43؟ شوفي، هي possible، d'accord، ماشي possible حيتاش ça dépend انتي والناس مع من دفعتي، فهمتوا؟ كيما في اخباركم l'ENCG حيدات ال concours. كاين بزاف بعدا هذا السؤال هذا، واش l'ENCG ديال bac plus 2، bac plus 3 حيدات ال concours؟ Oui، تحيد داك العام. هاد العام مازال ما خرج حتى شي قرار، فهمتوني؟ اصلا داك العام الناس راه كانوا بداو préparation، ما يقول لهم السلام عليكم راه مشى ال concours. دابا لحد الان ما كاين حتى شي قرار، ما كاين حتى شي حاجه، donc هذا يعني انه فعلا باقيين بنفس ال programme ديال داك العام، بما معناه ما كاينش ال concours. فاش كنقولوا ما كاينش ال concours كنهضروا على les notes، d'accord، les notes ديالكم في les semestres اللي قبل. يعني مثلا نتايا كي كنت قلت لكم، راه كنت قلت لكم كل ENCG كتطلب واحد الشروط معينه. مثلا كاين اللي كيطلبوا لك 3 semestres تكون validés en mention، كاين اللي كيطلبوا لك اربعه، كاين اللي كيشوف لك النقطة الباك على الاقل تكون جاي فيها bien، كاين اللي لا. يعني ça dépend لكل ENCG، bien sûr. مثلا ENCG الداخلة كيمشيو لها الناس واخا هكا مثلا يقدروا يتقبلوا، ENCG سطات غيكونوا les notes طالعين، donc ça dépend. كل ENCG كتفرض واحد الشروط ديالها هي، mais تقريبا راه هما هادو النقطه. كيفاش نلقاو، alors نور، je pense نور بين، donc كيفاش نلقاو اول stage لينا autre que LinkedIn؟ زعما نصائح باش نلقاوه في ال real life نخرجوا. ومهم انايا تقريبا كاع les stages ديالي صراحة ما عمرني ما لقيتهم في LinkedIn. واحد المرة في ال quatrième année، tellement صافي ما بقى والو، بحال قلتي السيمانة الجاية خصنا نبداو stage، وكنت معوله ندير stage في واحد البلاصه، اخر لحظة ما بقاش تيسر. والله الا زيد ال CV ديالي مشيت كندور، فهمتوني؟ يعني oui، كاينين دابا طرق اونلاين، كاين داك Indeed، كاين بزاف ديال les sites، LinkedIn راه مزيان، mais هذا لا يعني، خصوصا انت مثلا في الاول ta première année مثلا في l'ENCG، كاين جوج الحوايج: ما عندك معرفه، ما تمشي تقلب على راسك، تمشي نتايا راه كتقبل و voilà. Donc انا كنت مشيت درت هكا على les cabinets comptables. صاحبتي la même chose، كانت قالت حتى هي كانت لقات stage في cabinet، غير هو les cabinets بديك la période ديال سميتو les stages PFE كيكونوا عامرين، فهمتوا؟ فحاولوا ما امكن نمشيو على ساعة باش demander بلاصة ديالكم، why not. في ال liste ديال الانتظار واش كاين شي امل ولا ننسى؟ المهم شوفوا، انا صراحة ما تشيكيتش هاد القضيه، واش l'ENCG خرجت لينا غير une liste d'attente يعني فيها العدد قليل ولا خرجت liste d'attente الكبيره؟ حيت هي صراحة في الوقيته ديالي انا كانت خرجت liste d'attente وحده، ياك؟ وكانت واحد النهار جمعات كاع الناس، جمعتهم واقيلا في قنيطره، كاع الناس اللي عندهم liste d'attente مشاو، صافي كيبقاو غاديين، هذا غادا تدخل ال dossier داك، كتدخل ال dossier ديالك حتى كيوصلوا لواحد العدد كيقول لك صافي سالين، فهمتوني؟ وراه vraiment كيوصلوا لعدد كبير في liste d'attente، باش ديروها في بالكم. علاش؟ لانه الاغلبية دابا l'ENCG كطلع concours كيكونوا خصوصا صحاب PC ولا sciences maths كيتقبلوا فيها، كيمشيو يحطوا ال bac، mais فاش كيتهزوا في ال médecine ولا كيتهزوا في l'ENSA، المهم شي حاجة اللي l'ingénierie ولا l'ENA ولا هذا، كيحيدوا الباك ديالهم وكيديو، donc كتبقى بلاصتهم، فهمتوني؟ Donc liste d'attente ردوا معايا البال في كلشي عافاكم، حتى l'EST، l'FST. L'FST بعدا liste principale كتعمر بصحاب 18 19، mais كلهم اغلبية كيمشيو ل des écoles، donc كتبقى البلاصه. l'EST، les classes prépa même راه كتهبط بعد المرات حتى 15. شوفوا شي question اخرى. ولا اللي شاد doute في ال commerce وبغى يكمل finance في l'ENCG واش غيلقى شي صعوبه؟ Non، pas du tout. نتوما اصلا باش ما نكذبش عليك كتدخلوا formation واعر. دخلوا معنا الناس في troisième année، كتدخلوا مفورمين ديال بصح، ما عندي ما نسالكم، زعما غادي تادابتاي. علاش تلقاي صعوبه؟ علاش تلقاي الصعوبه؟ علاش؟ شنو المشكل؟ حتى الا كاع لقيتي شي حاجة ما فاهماش غتفهميها، لقيتي شي حاجة ما عارفاهاش غتعرفيها. غير حاجة وحده اللي ننصحكم، الناس اللي بيدخلوا من بعد عامين l'ENCG، دغيا حاولوا تادابتاو، دغيا ديروا شي clique، دغيا خشيو راسكم، ما تبقاوش بوحدكم، لانه اغلبية كيدخل كيبقى شاد راسو. في l'ENCG بعدا خصوصا ما كايناش هاد الهضره. علاش؟ لانه كاين بزاف les projets، بزاف les projets، كل مرة راك projet. شنو بدي projet راسك؟ الا ما درتيش projet معنا شوية ولا كيبقى لك دوك اللي تا واحد ما كيدير معاهم projet، كتصدق انت مخشي معاهم، كتصدق la note انت جايبها في راسك، فهمتوني؟ هادشي اللي كاين. غنشوفوا دابا les questions وحدين اخرين. واش l'ISCAE احسن من l'ENCG؟ ونقدروا نقولوا oui، زعما علاش لا. l'ISCAE كتبقى الدراسة ديال الدولة اللي classée، je pense، هي الاولى في المغرب، mais هذا لا يعني انك الا كنتي lauréate l'ENCG مثلا ما غات تقدر مثلا انت lauréate l'ENCG يكون عندك un salaire احسن من lauréate l'ISCAE، possible، فهمتي؟ نقدر مثلا نحطو lauréate l'ENCG، lauréate la fac، lauréat ديال سميتو ديال l'ISCAE، و lauréate la fac هو اللي يتقبل، فهمتوني؟ يعني ISCAE c'est une bonne école، oui، mais فاش تمشي ما تنعسش، خدم على les compétences parascolaires، les stages، voilà، تبارك الله تمشي مزيان. يلا نشوفوا شنو اخر. واش ممكن intégrer l'ENCG après 2 ans في la fac gestion حيت ما جبتش ال seuil ديالها، انا sciences PC؟ هادي ابتسام. Oui، bien sûr oui. المهم هما les questions ديالكم حطاهم في PC، نحاول نجاوب عليهم وكندوي معكم. Alors ابتسام قالت لينا، كي قلت لكم، oui، bien sûr، بزاف déjà خدمت معاهم ودابا تبارك الله جايبين des bonnes notes، intégraو l'ENCG. بعدا باش نقول لكم واحد الحاجة من هاد الفيديو، الناس ديال PC كيمشيو مزيان في la fac économie، كيمشيو مزيان في la fac économie، وكنجيو كنشوفوا شكون هما ال majorants de promo، كنلقاوهم غير كان عندهم bac PC ولا bac sciences maths ولا شي حاجه، حيت كيكونوا عندهم مع ال maths، وفاش كيدخلوا la fac ولا كيدخلوا l'ENCG même كيدخلوا كيقراو، كيقولوا حنا ما عارفينش ال compta، خصنا نتقاتلوا كذا. Économie كيدخلوا ناعسين، حنا هادشي راه عارفين وحنا هادشي راه قاريينو، وكتكون عارفه داك الدرس الاول، الدرس الثاني، واحد شوية كتنعس، كيهربوا عليك ال train. Voilà، نشوفوا شي question وحده اخرى، نحاول نجاوبكم في هذا الفيديو ولكن ما يكونش طويل. الا كانت، بلاتي كبروها، الا كانت ال doc ديالي مزيانه مع العلم انه قريتها في la fac، عندي chance نتقبل في l'ENCG ولا l'ISCAE؟ هو جوجو، bien sûr تقدر تقبلي، علاش لا؟ الناس تقبلوا في l'ISCAE، الناس تقبلوا في l'ENCG. انا une amie à moi كتقرا دابا في فرنسا، partout، ما كاينش المشكل. انا عندي la fac 2 ans، باغا ندخل l'ENCG في العام الثالث، الا كنت جايبه 17 ولا 15 نتقبل؟ Oui. كيفاش كدوز soutenance في ال cinquième année؟ خصكم تفهموا هاد القضيه. الناس ديال ال cinquième année، ال soutenance نتوما راه فاش كتدخلوا كتبداو تسوتنيو، هذوك الاساتذة بغاو يخليوكم تخرجوا، اما كاينش انا مع زعما صعيب تسقط في ال soutenance، صعيب صعيب جدا، ما عدا الا كانت عندك ال plagiat في ال rapport. اما وتا الا كانت ال plagiat في ال rapport، فاش كتصيفطها لل prof المرة الاولى كيعاود يصيفطها لك، كيقول لك changer، راه لقيت ال plagiat، زعما généralement. اما فاش تدخل تسوتني، راه كتدخل انت اصلا داير البوفي، جايب معاك الطريبيش ولا اللبسه اللي غتلبس، كاينين والديك، نقول لك انا 99% ناجح، يعني بلا ما تستريسا وكدوز زوينه. ال prof كاع الا كان شي واحد كيحكر، vraiment كيحكر، نهار soutenance ما كيحكرش. السؤال عجبني، كي دازت عندك ال première année في l'ENCG؟ هادي بغي ندير عليها فيديو واحد، فيديو بوحدو، d'accord؟ فيديو الا كنتو بغيتوه، OK، قولوها لي في les commentaires. فيديو غيكون شامل، ماشي غير الناس اللي بيدخلوا عامهم الاول في l'ENCG، عام الاول في اي مدرسه غتدخلوا لها برا الباك، حيتاش c'est pas facile، كتجي صعيبه، خاصة انا كنمشي ديك الساعة l'ENCG بوحدي، ما مشاوش معايا صحاباتي، donc كتجي صعيبة باش تانتيغرا. ندير لكم عليها فيديو ان شاء الله بوحدها. خليوها لي في التعاليق، ما تنساوش ديروا follow، ما تنساوش تخليو لي شي قليب زوين، شي تعليق زوين. تهلاو في راسكم et à la vidéo prochaine ان شاء الله.